رمضان كريم. الله يعني. شلونك؟ الله يعافيك. شلون الصحة؟ الله يعافيك. شكون تعمل؟ والله قاعد. شكون هذا الصقر؟ قبل مشان نروح على تكية الراوي. إيه. يوزعون شوربة، فطور ايوه. الله يقويك. أركب. وين ساكن؟ والله هون هذا بيتي. إيه. هذا هو. بس هذا حيل مدمر يا مدمر جوا وفوق. شلون؟ الحمد لله والله. الشتاء شلون؟ بالبرد شلون؟ والله ما شنو ضيته. عيالك هون؟ عيالي كلهم برا والله. شو تشتغل انت؟ انا متقاعد. قاعد. إيه. شلون تصرف؟ شلون كذا؟ والله قام على رب العالمين، على رحمة شو اسم الله يلا. الحي هذا اللي احنا بيه؟ الشيخ ياسين. ياسين. مبروك، ربحت 100,000. جزاك الله خير يا ابن حلال. سؤال الله. النوب، شو تفضل. اسم الحديقة هاي اللي وراك؟ هاي الحديقة العامة هاي. لا. كان مشتل يسمونها حديقة المشتل. هاي جائزة. راسك خير، جزاك الله خير. وجبة فطور. وعلى راسي، على راسي وخلي. مبروك. الله يبارك. يعطيك العافية. الله يعافيك. شلون الصحة؟ الحمد لله بخير. برنامج مسابقة. أهلا تحب وسهلا نلتقي بكم. معك؟ تحب لا، مع زوجتك؟ يلا فورا. شلونك؟ رمضان كريم. علينا وعليكم ان شاء الله. الحمد لله بخير مع عمار. شكون عندك اولاد؟ عندي شباب اثنين وست بنات. كبار شباب؟ يعني يشتغلون ما يشتغلون؟ واحد طالب حقوق والثاني عسكري. والحجي تشتغل؟ لا ما يشتغل. ما يشتغل. لا والله. وانت؟ وانا ربة منزل. هاي صغيرة هالشي؟ اي. شلون شي حلوة؟ اي صف؟ ما هي بالمدرسة، عندي طالبات مدارس هذول ثلاثة. وين ساكنين؟ بيتكم؟ اي. شلون اسم المنطقة؟ الشيخ ياسين، حي الشيخ ياسين. مبروك. احنا برنامج مسابقة. يا هلا وسهلا بك. الله يعطيكم عمر وعافية ان شاء الله. جامع قريب من هون. جامع الشيخ ويس. او هي تكية. تكية مو الشيخ صح؟ ويس، ايوه. هاي سلة يعني قسيمة. الله يعطيكم عمر من اي وعافية. صالة السورية التجارة؟ كثر الله مقدمة خيركم. مؤسسة الشيخ. شكرا لك ولهم ان شاء الله. سؤال اخير، تكية اخرى. الشيخ عبد الله. هاي وجبة فطور بطل. الله يسلمك. السلام عليكم. رمضان كريم. علينا وعليك. شلونك عم؟ يا هلا ومرحبا. يعطيك العافية. يا هلا عيني. شلون الصحة؟ الله يفتح عليك. تسلم الله يحفظك. يا هلا ومرحبا. أبو إيش؟ ابو محمد. ابو محمد. شلون الصحة؟ الحمد لله. شلون الصيام معك؟ اسال الله سبحانه وتعالى يتقبله منا ومن تعبان احسك. انا مريض سكر وضغط، بارك الله فيك. اي يلا الحمد عليك لله. بالعافية وصايم معك. إيه، الحمد لله. الله يقويك. الله يكرمك. شكون تشتغل عاد؟ قاعد. قاعد. نعم. ابدا ما تشتغل شيء؟ لا لا. زوجتك؟ بالبيت. الاولاد ما حد يشتغل؟ طلاب. طلاب. نعم. من يصرف؟ الحمد لله رب العالمين، الرزاق حي. اي نعم، ونعم بالله. خادم مسجد الحمد لله. اي تقدر تقرا لي شيء من القران؟ اكيد. اي تفضل، هذا راح اعتبره سؤال يعني. تفضل. تفضل، اي شيء قصير طبعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. احنا برنامج مسابقات عام. يا هلا ومرحبا. كأنه نظرك ضعيف؟ إيه، الحمد لله خالص من نظر بفضل الله. طيب هاي ربحت معانا هاي 100,000، مسكها تفضل. الله يكرمك ما شاء الله. سؤال آخر. تفضل. سورة بالقرآن لها دلالة على شهر رمضان المبارك أو تتحدث عن يوم من أيام رمضان. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. مبروك، هاي وجبة فطور من مطعم باباي، تفضل حجي. بسم الله، الله يكرمك يا رب. ويعني في شغله هاي مميزة جدا، انه ما شاء الله برمضان تلاقي الجار ياكل اكل جاره، ياكل يعني احنا نسميها الصبه يعني. اي نعم. صبب، صح. بارك الله بكم. طيب احنا باي حي؟ هذا حي الطحطوح. صحيح. بارك هاي الله. وجبة فطور ثانية، تفضل حجي. الله يكرمك. هاي فروجه من مطعم البيك. نعم. امرنا شيء؟ جزاكم الله الف خير، والله يتقبل الطاعات. من الفائزين معنا. واسال الله رب سبحانه وتعالى يحفظكم ويكثر من امثالكم لما فيه خير للمسلمين. تسلم. تفضلوا يا اخي. تسلم، على راسي. يا هلا.